جمهور الازرق عن العين، مثل السما في كل بقعة تشوفه، ما يختفي جمهور الازرق عن العين، مثل السما في كل بقعة تشوفه. الجماهير الهلالية في الرياض، في جدة، في الدمام، في المملكة، خارج المملكة، وحتى وإن ذهبوا ربما حتى خارج كوكب الأرض فإنهم خلف ناديهم كالمعتاد. جمهور الازرق وفاه وتحديه، لو رحت للمريخ يمكن تشوفه. ما يدفع بالهلال إلى الأمام صدقوني ليس كل تلك الأسماء أو كل تلك النجوم ولا حتى ذلك المدربين الكبار اللي مروا. ما يدفع بالهلال دائما إلى الأمام هي تلك الجماهير العريضة الكبيرة جدا والتي تؤثر في كل الأوقات، في كل ملعب، في كل منطقة، في كل مدينة، في كل مكان صوت الهلال ولونه يتواجد. أوه يا هلالي. الهلال خلف شعبية جائزة، خلف أمة هلالية تعشق فريقها، وهي خلف طوال السنوات الماضية منذ بداية تأسيس النادي، وعلى مختلف الأجيال، على مختلف الأسماء التي مرت، على مختلف المدربين اللي مروا. الله على هذا المدرب، الله على هذا المدرب، هذا المدرب الذي يقرر في نادي الهلال كل القرارات، هذا المدرج الذي يحدد بأن الفريق يعود مرة أخرى إلى الذهب، هذا المدرج الذي يعلم بأن الهلال حتى لو غاب نبدأ ما نطول، نبدأ ما نطول، كبوة سعير ومسألة وقت ويعود. صدقني جمهور الهلال هو السر ورا كل اللي يصير، شيء زين.